دونك في جافا فاش كنبغيو نكريو واحد الأوبجي، الفاز الأولى اللي كندوزو ليها هي الكرياسيون ديال كلاس. دونك في هاد الكلاس كنديفينيو دي زاتريبو اللي عندهم اللي كيميزو هاد الأوبجي، من بعد لي كونستريكتور، من بعد لي ميثود اللي كيوصفو الحركة ولا الدينامية ديال هاد الأوبجي. دونك من بعد كنديفينيو سيترز و ميترز. من بعد كاين واحد 3 ميثود اللي غالبا مكنحتاجو نديفينيوهم في هاد الكلاس. بصراحة كنديرولهم غير ديفينيسيون، مي كنحتاجوهم في هاد الكلاس، كنحتاجو نديرو لامبليمونطاسيون ديالهم في هاد الكلاس. شكون هما هاد لي ميثود؟ هما اللي غنهضرو عليهم دابا. دونك قبل ما ندوزو نهضرو عليهم خصنا نعرفوهم شكون هما هاد الميثود. هاد لي ميثود باغ اكزومبل الا مشينا لهاد الكلاس اللي هي بانك، فيها ما فيها والو، فيها اتريبيو واحد اللي هو نيم، ما كاينش سيترز، ما كاينش ليتر، ما كاين كونستريكتور، ما كاين حتى ميثود اكسيتيرا. دونك نمشيو لهنا واخا هكا كيمكننا نكريو واحد لوبجي ديال بانك، تيب بانك. دونك بانك نيو بانك. دونك نيو بانك، مي الا جينا هنا ودرنا بانك وحاولنا نشوفو لي ميثود ديال هاد لوبجي بانك، نلقاوه كاين هاد لي ميثود اللي هو ايكول جيت كلاس هاشكود ويت تو سترينغ اكسيتيرا. ملي جاونا هاد لي ميثود واخا حنا كنشوفو هنا ما عندنا حتى شي حاجه، فايتنا هضرنا على ليريتاج وقلنا امبليسيتمون اي كلاس كنكريوها في جافا امبليسيتمون كتورث من الكلاس اوبجي، هو الراس ديال الهرم في جافا. دونك امبليسيتمون كيتورث من الكلاس اوبجيكت. لو عاودنا درنا هنايا وتاكدنا بان هاد لي ميثود كاملين كيجيو من هاد الكلاس اوبجيكت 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 اوبجيكت. دونك هاد لي ميثود اللي غنهضروا عليهم دابا كنحتاجو نديرو لهم هو ديفينيسيون. علاش غنشوفوهم؟ هو ايكول هاشكود تو سترينغ. لي ميثود الاخرين عندهم علاقه بجيت كلاس، كتريتورني لو نون ديال الكلاس. لي ميثود الاخرين عندهم علاقه بلي اكسيتيرا، ما هذا موضوع واحد اخر. مي اللي غنهضروا عليهم دابا هي ايكول هاشكود تو سترينغ. دونك هذا هو. باش نهضروا على هاد لي ميثود غنحاول نكريو واحد الكلاس جديده بزربه. باغ اكزومبل غير كوم ان اكزومبل، باغ اكزومبل ماني. هاد ماني كتمثلنا واحد ماني. دونك فيها كوماند اتريبي برايفت باغ اكزومبل دابل اماونت، القيمه ديال برايفت. حاجه واحده اخرى برايفت سترينغ كورنسي. دونك الكورنسي يعني العمله، بحال ديما سيترز كونستريكتور سيترز انديترز. دونك دونك حسبنا مزيان. دونك هنا غنحاولو نكريو واحد اوبجي ولا دو ولا تروا اوبجي ديال هاد الماني. وشنو غنحاولو نديرو؟ غنحاولو نكومباريوهم. باغ اكزومبل فوقاش نقولو هاد لوبجي هذا هو هذا كيساوي هذا. دونك اول حاجه نديرو هو لانستونسياسيون. دونك ماني ام ان باغ اكزومبل نيو ماني شنو باغ اكزومبل دو تروا كورنسي هي يو اس دي باغ اكزومبل دولار. نفس الشيء ام دو M2 ماشي 2 3. دونك بدلو اورو باغ اكزومبل اورو. دابا المشكل هو الا بغينا نكومباريو هاد، حنا مكنعرفوش ما كيبانلناش هادشي هذا. دونك جاونا دي زوبجي كنا في واحد اب ولا واحد جو ولا شي حاجه، جاونا دو زوبجي بغينا نتاكدو بهم. باغ اكزومبل دو بلاير، عندنا دو انستونس ديال بلاير وبغينا نعرفو واش هادو هاد الانستونس، هاد دو انستونس هما نفسهم نفس لوبجي. دونك الحاجه الاولى اللي كتجي للبال هي اننا نديرو هاد ام ان واش ايكول ديال ام دو. دونك هادي هي الفكره الاولى، مي هادي جامي تخدمو بها في جافا.
هنا نقولو علاش شنو كدير هاد الكومباريزون اش كتعني. دونك got here باغ اكزومبل هاد الكومباريزون شنو كدير. دونك الا درنا هكا معمرنا ما غندخلو تماك. دونك معمرنا ما غندخلو تماك مي علاش؟ حيت هاد الكومباريزون كتكومباري لي زادريس ميموار. لادريس ديال هاد الميموار فين كاين هاد لوبجي لادريس ديال هاد الميموار فين كاين هاد بويسكو هما دو زوبجي مختلفين دونك جامي لي زادريس ميموار ديالهم غيكونو بحال بحال. دونك هادي الكومباريزون ديال لي زادريس ميموار. دونك الطريقة الصحيحة باش نكومباريو دي زوبجي هو لانفوكاسيون ديال الميثود ايكول. لوبجي الاول كنانفوكيو عليه الميثود ايكول كندوزو لوبجي الثاني ادر. دونك الناس اللي عندهم واحد الباك جراوند في سي بلس بلس باغ اكزومبل كيعرفو شي حاجة لي زوبيراتور سيرشارج دوبيراتور بليس ايكال اكسيتيرا كيعاودو يديفينيوهم حيت لي زوبيراتور باغ ديفو كيخدمو مع لي بريميتيف. مي لو اوبجي هو واحد الحاجة اللي كومبلكس فيها بزاف ديال لي زاتريبيو اكسيتيرا. دونك ما عندها حتى معنى نقولو هاد لوبجي كيساوي هاد لوبجي هذا. كومباريزون ديال هنا في جافا كاين ريفيرونس دونك كنديرو كومباريزون غير ديال ريفيرونس و هادي ما عندها حتى شي معنى. دونك لانفوكاسيون ديال الميثود ايكول ميم الا درنا هاد لانفوكاسيون هادا ما غندخلوش لهنا حتى غتقولوا لي ربما هادو مختلفين. دونك الا درناهم هكا دابا راهم هما هادو بحال بحال غنزيدو هاد اليو اس دي هادو راه تقريبا حنا بالنسبه لينا هاد لو زوبجي راهم حاجه وحده. دو زوبجي راهم حاجه وحده ولكن ما دخلش. علاش؟ حنا في ليريطاج هضرنا على ليريطاج و السيرشارج ولا الغو ديفينيسيون ديال لي ميثود. دونك هاد لانفوكاسيون هادي شنو كتانفوكي بويسكو هاد الميثود هادي عمرنا ما ديفينيناها في هاد الماني. دونك هاد لانفوكاسيون شنو كتعيط على الديفينيسيون على الميثود على الديفينيسيون اللي كاينه في اوبجي في الكلاس اوبجي. الكلاس اوبجي ما كيعرفش شي حاجه سميتها هاد لي زاتريبي هادو بجوج اماونت اللي هو الدبل و السترينغ كورنسي. دونك من طبيعة الحال ما عندها حتى شي معنى. دونك هادي دائما غتريتيرني فالس ولا شي حاجة. دونك شنو هي ليدي هي نعاودو نديرو غو ديفينيسيون هنا في هاد الكلاس ماني. دونك غو ديفينيسيون هي كنديرو غو ديفينيسيون مانيوال هي واحد الحاجة مننصحوش بها. علاش؟ مكنصحش بها علاش؟ لأن هاد غو ديفينيسيون ديال هاد ايكول خصك تحترم بزاف ديال لي كونطرا منهم ريفليكسيف. دونك اوبجي دائما كيكون كيساوي نفسو سيميتريك. دونك عندك دو زوبجي باغ اكزومبل اكس ايغريك. دونك اكس ايكول ايغريك خصها تكون عندها نفس المعنى ولا كتريتورني نفس الحاجة بحال ايغريك ايكول اكس. وكاين ترانزيتيفيتي ولا هي باغ اكزومبل اكس ايكول ايغريك ريتورنات ترو ايغريك ايكول زد ريتورنات ترو. دونك اكس ايكول زد خصها تريتورني ترو. دونك باش كنتجنبو هاد المشاكل هادي وما نطيحوش في هادشي هذا كنجينيريو هاد ايكول بهاد لاسيستونس ديال اكليبس. بالنسبه للناس ديال انتيليجي حتى هي عندهم لاسيستونس كاين فيها هاد الاي دي او لاسيستونس اللي كيجينيري هادشي هذا. دونك كل اي دي او كيحاول يدير واحد لامبليمونطاسيون اللي هي ستاندار. مي حنا بالنسبه لينا ما كتشكل حتى شي مشكل خدامه. كنظن يمكن دير لها اوبتيمايزاسيون ولا شي حاجه ولكن يمكنناش نديرو كيما كتلاحظوا هنا كاين ايكول اند هاش كود. هاد هاش كود و ايكول كيمشيو بجوج. باغ اكزومبل كنعاودو دونك نهضرو على ايكول. هاد ايكول كتحاول شنو كتدخل اول حاجه كتيستي واش هاد لوجي كوهون واش الريفيرونس ديالو كيساوي داك الريفيرونس ديال داك لوبجي لا. الا كان عندهم نفس الريفيرونس كيريتورني ترو. دونك هادي بديهيه الا كانوا عندهم نفس الريفيرونس دونك راه كيبوينتيو على نفس لوبجي. دونك راه هاد لي زوبجي بجوج متساويين. لكن هذا الريفيرونس الثاني نول باسكو حنا هاد ايكول كتانفوكا على لوبجي الاول. دونك لوبجي الاول ميمكنش يكون نول والا غنطيحو في نول بوينتر اكسبسيون. دونك ولكن هذا نول. دونك الا كان هذا نول راه فاس ميمكنش كومباري واحد لوبجي اللي ماشي نول مع نول ونقولو ترو راه يريتورني ترو. دونك فاس كنشوفو الكلاس الا كانوا عندهم دو كلاس ديفيرون دو زوبجي جايين من دو كلاس ديفيرون. دونك شنو كنعنيو هنا ديجا ميمكنش
نقارنو باغ اكزومبل بانك مع ماني ما عندها حتى شي معنى، دونك كنريتورنيو فالس. دابا هنا كندخلو للكومباريزون ديال هاد لي زاتريبي لي كاينين في هاد لوبجي، كنكومباريو الامونت مع اذر امونت، لوبجي لاخر. الا مكانوش كيتساواو فالس، باغ اكزومبل الا كانت كورنسي نو، هادي امبليمونطاسيون مي كيمكن دير امبليمونطاسيون وحدها تحافظ على نفس اللوجيك. باغ اكزومبل الا كانت الكورنسي نول و الكورنسي ديالو ماشي نول، دونك وحده نول وحده ماشي نول، دونك مكيتساويوش، دونك فالس. else if كورنسي مكانش كتساوي الكورنسي الاخرى، دونك فالس. الا مدخلنا حتى شي حاجة من هادشي هادا كامل، دونك غتريتورني ترو. غتريتورني ترو. بالنسبة للهاش كود، الهاش كود هنا معرفتش كيفاش ندير نشرح، باسكو خصنا نهضرو على الهاش هاش و داكشي و هاد الكونسيبت ديال الهاش هاش داكشي حنا مازال مشفناش بزاف ديال الأمور. مي بكل بساطة الهاش كود شنو هي؟ كل انستانس ديال واحد لوبجي، كل انفوكاسيون ديال ايكول ولا هاش كود، وهاد ايكول هاد هاش كود كيبقى على واحد الانفوكاسيون كتريتورني لكل انستانس، كتريتورني لنا فواحد لابليكاسيون كدور مثلا، في كل انستانس كتريتورني لنا واحد هاش كود اللي هو عبارة عن اونتيي ايكيفالون لهاد لانستانس. و لانفوكاسيون في نفس هاد الران تايم ديال هاد الا كنا لابليكاسيون طلقناها مثلا درنا ران، لانفوكاسيون ديال الهاش كود على نفس لوبجي خصها تريتورني نفس لونتيي. دونك هذا هو الكونسيبت، كل انستانس عندها شي حاجه ايكيفالون كوم اونتيي، الهاش هو اونتيي. دونك ما نحاولش ندخلو بزاف في الهاش كود. دونك هذا هو. دابا عاودنا درنا ريديفينيسيون، لاحظوا مزيان راه كاين هاد لا نوطاسيون ديال اوفررايد باش كنقولوا حنا ورثوهم اوبجي، مي هنا هادي هي الريديفينيسيون. دابا ملي غنعيطو ليهم الانفوكاسيون هنا ديال ايكول غتانفوكا هاد الميثود اللي كاينه هنا ماشي اللي كاينه في اوبجي. دونك واش ايكول دونك هادو كنشوفوهم نفسهم، دونك خصها يدخل كاتير. دونك دخلنا هاد ايكول دخلنا ريتورنا ترو، سوا لا غيرنا وحده فيهم باغ اكزومبل دو مخصوش يدخل، مخصوش يدخل. دونك حاجة واحدة أخرى بالنسبة لينا نرجعوها هي تروا، نرجعوها أورو. دونك هاد الميثود ديال إيكول يعني واحد الميثود اللي هي كنديفينيوها على حسب اللوجيك اللي حنا، على حسب البوزوان ديالنا. باغ اكزومبل أنا بالنسبة ليا باغ اكزومبل عندنا واحد الكلاس فيها بزاف ديال لي زاتريبي، مي حنا إلا تساوى غير الأتريبي الأول مع الأتريبي الثاني. باغ اكزومبل لو كنا كنخدمو باز دوني نعرفو الاي دي كيكون اونيك، دونك الا تساوو غير لي زاي دي دونك راه نفس لوبجي، حنا كنريتورني كنجيبيو هاد لي زوبجي من باز دوني، دونك يكفينا اننا نقارنو غير لي زاي دي ديالو بويسكو لي زاي دي كيكونو اونيك. دونك باغ اكزومبل هنا باش نديرو سيمولاسيون، هنا غنقولو هاد ماني لوبجي ديال هاد دو زوبجي ديال ماني كيتساواو بالنسبة للوجيك ديالنا حنايا، بالنسبة ليا مثلا دو زوبجي ديال ماني كيتساواو الا كان عندهم نفس الامونت. دونك شنو نديرو؟ نديفينيو هاد اللوجيك هذا، نديفينيو هاش كود ايكول على حسب هاد نحيدو هاد الكورنسي. دونك غير دونك الا مشينا هنا كيدير تيست غير على امونت مكاينش كورنسي. دونك الا مشينا عاوتاني لهنا هذا اورو هذا اي اس تي مي عندهم نفس الامونت وغادي يدخل ايكول صحيح. دونك هذا بخصوص هاش كود و ايكول. دونك من الأحسن دائما نخدمو بلاسيستونس لي كيجينيري كيدير هاد لامبليمونطاسيون. هاد لامبليمونطاسيون تقدر تلقاها كتختلف من اي دي او اي دي او، مي الكونسيبت كيبقى هو. الميثود الثالثة هي ميثود تو سترينغ. هاد الميثود تو سترينغ بكل بساطة شنو كدير؟ هي من أجل القراية ولا فيزيبيليتي ولا نقراو هاد لوبجي، كتشد لنا هاد لوبجي وكتحولو ريبريزونطاسيون تو سترينغ باش نقراوه ولا نشوفو لوبجي ولا شي حاجة. دونك بحال برينت سورس تو سترينغ، كنختارو واش لي فيل ديالنا ولا لي زاتريبي ديالنا اللي غادي ندخلوهم في تو سترينغ. دونك هادي هي لامبليمونطاسيون هنايا، هادي كتجيني اكليبس. دونك ماني اماونت كونكاتيناسيون، كنديرو كونكاتيناسيون ديال بلوزيور كورنسي، بلوزيور هاد لي زاتريبي كاملين.
دونك هذا هو. باغ اكزومبل الا مشينا هنا درنا سيس ارت هذا غير من اجل تو سترينغ، من اجل الفيزواليزاسيون ولا شي حاجه. تو سترينغ درنا باغ اكزومبل ام 2 تو سترينغ. دونك هاد تو سترينغ كتريتورني سترينغ. الا مشينا هنا كنلقاو كتريتورني سترينغ. دونك عطينا هاد لامبليمونطاسيون. كاين بزاف ديال لامبليمونطاسيون كتخدم بسترينغ فيرلار ولا سترينغ افار ولا شي حاجه بحال هكا. دونك المهم هي وحتى هادي يمكن تختار فيها لي زاتريبي كاملين اللي باغي تشوف. باغ اكزومبل بغيتي تشوف نتا هاد لاتريبي هادي. باغ اكزومبل بغيتي ديفيني هاد تو سترينغ، بغيتي تشوف غير الكرنسي، تحيد هادشي كاع ما تخلي غير الكرنسي هنايا. anyway دونك الحاجه اللي بغيت نزيد هو ان هاد 3 ميثود كاع لي كلاس اللي كاينين في جافا ستاندارد اللي كيجيو في جافا كوم كلاس سترينغ ولا كلاس اوبجي ولا لي كلاس ديال لي كوليكسيون باغ اكزومبل اراي ليست هاش سيت اكسيتيرا اللي كنخدمو بهم دائما بزاف في جافا كيعاودو ديفينيو هاد. دونك هاد الميثود تو سترينغ هاش كود و ايكو ماشي مشكل. الحاجه يمكن لك تخدم بهم ديريكتومون. الحاجه اللي بغيت نعاود نوضحها هنايا باغ اكزومبل هاد ماني عنده باغ اكزومبل عندها برايفت بانك تا بانكم ان اتريبي بانك. دونك الا درنا لها بانك زدناه كوم ان اتريبي. دونك هنا الامور كتعقد شي شويه. دونك هادو شنو كانت عندها سترينغ و دابل كوم دي زاتريبو في الهاش كود. فاش كنا كنقارنوهم كنا بالنسبه للكورنسي كنانفوكيو واحد ايكول على الكورنسي. سترينغ هي واحد الكلاس اللي ديجا بري ديفيني في جافا. دونك كتغو ديفيني داك الميثود ايكول. هنا باغ اكزومبل دابا شنو غادي نديرو؟ غنحاولو نبدلو هاد لابليمونطاسيون شويه باش نشوفو شنو المشكل اللي كيوقع، شنو الحاجه اللي خصنا دائما نحضيو منها. دونك هادي هي بانك. باغ اكزومبل نزيدو هنا بانك، نعاودو نجينيريو هذا باش نكريو واحد using field. دونك بانك دابا setters and getter setters and getter بانك اللي ما عندناش. دونك حتى لهنا مزيان. نحيدو هادي باغ اكزومبل، نحيدو هادي حتى لهنا مزيان. دونك دابا الا بغينا درنا لا ديفينيسيون. دونك نديرو نيو بانك ونعطيوها السمية. هاد البانك غنمشيو هنا غير بالسمية باغ اكزومبل هنا ماني بانك، ماشي شي غولاسيون اللي هي باينة، مي حنا حطينا غير من أجل تيست وصافي باش نشوفو شنو كاين. دونك using field درنا constructeur، دوزنا هنا اوبجي بانك نسميوها بانك باغ اكزومبل بانك واحد. سيف باش هادشي هاد ليرور يمشي لنا. علاش ممشيناش هاد ليرور؟ ماني شنو فيها؟ فيها بانك في الوسط حتى ما احترمناش الترتيبية اللي دونك الثاني غادي نديرو هنا واحد بانك ونباسي بانك دو باغ اكزومبل نيو دائما نيو. بانك دو. دونك هنا دابا الا خدمنا بإيكو كومونطيو هادي. دونك الا درنا إيكو باغ اكزومبل الا رجعنا حطينا هنا
وهادي حطينا باش يكون عندنا نفس الحوايج نفس الحويجات USD دونك هنا راه عندنا نفس الحاجات. غنمشيو لهنا نديرو ريديفينيسيون ديال ايكول، غنختارو ايكول هاش كود، غنختارو كلشي جينيري. دونك حتى البنك اختارنا هنا الماني دابا كنقرنو هنا بنك اكسيتيرا، ولكن كنلاحظو هنا كتجي الانفوكاسيون ديال البنك ايكول اذر بنك. واش هما ايكول؟ دونك الا درنا اكزيكيسيون هنا ما كندخلوش. علاش؟ كلشي صحيح، هذا هو هذا، مي المشكل كيوقع لنا هنا. هذا راه اوبجي حتى هو. الكومباريزون هنا فاش وصلنا لهاد البارتي هنا بانك ايكول اذر بانك، هنا وقعنا المشكل. علاش؟ لان بانك اوبجي هما كيديفين باش يوقع هاد الكومباريزون هادي، باش نكومباريو دو ماني خصنا وبانك كاينه في ماني. دونك بانك حتى هي تكون كدير ريديفينيسيون ديال هاد هاش كود و ايكول، حيت بانك براسها اوبجي وفيه نيم. دونك في الرياليتي يقدر يكون فيه بزاف ديال الحوايج. دونك هذا هو المشكل. دابا مزيان، دونك هذه هي. الا كان عندك شي اوبجي وفيه لوبجي الاخر، فيه واحد لوبجي كوم كومبوزيت ولا اغريغا اوبجي واحد اخر، دونك داك لوبجي هذاك خصو تا هو يكون كيديفيني باش تطبق عليه ايكول. خصو هو براسو يكون كيعاود كيغوديفيني ميثود ايكول هاش كود. دونك نفس الشيء بالنسبه الى جينا هنا درنا بالنسبه للتو سترينغ. دونك الى جينا هنا درنا تو سترينغ، دونك نلاحظو هنا بانك كان انفوكيو هذا بلوس شي حاجه بانك. دونك هادي ليكزيكسيون ديال هادي شنو غدير؟ غاتيكزيكيتي بحال الا كنعيطو للميثود تو سترينغ اللي كاينه في بانك. الا خلينا هكا ولكن حنا كنشوفو بانك ما فيهاش تو سترينغ، دونك حنا نشوفو علاش غنحصلو. عوض ما نحصلو على داك الشيء هذاك شنو غادي نديرو برينت. دونك الاخرين هما شي حوايج بساط، مي في بانك شنو خرجنا؟ هادي ادريس ميموار وهادي السميه ديال لوبجي. دونك الا ما ديفينيتيش تو سترينغ شنو كيخرج لك فاش كدير كونكاتيناسيون؟ شنو كيخرج لك الا كان اوبجي ماشي بريميتيف؟ مهضروش على لي بريميتيف اولا الكلاس سترينغ، حيت الكلاس سترينغ كديفيني تو سترينغ لانها واحد الكلاس كما قلنا ستاندارد كاينه في الجافا، والناس اللي حطوها كيديروا لامبليمونطاسيون ديال داك الميثود تو سترينغ. دونك كنحصلوا على بحال ريفيرونس، كنطبعوا غير ريفيرونس ديال ولا لادريس ميموار والباكاج ديال هاد الكلاس. دونك باش نتجنبوا هاد المشكل هذا غنمشيو للبانك وغنعاودو نديرو ريديفينيسيون ديال هاد الميثود لهاد الميثود تو سترينغ. دابا غنحصلوا على دونك دابا عندنا هاد ماني فيها هي امونت وفيها اوبجي واحد اخر اللي هو بانك، وهاد البانك مكتوب النيم ديالو هو هذا. دونك الكورنسي هي هادي. دونك هذا هو بخصوص هاد لي تروا ميثود ايكول هاش كود تو سترينغ. دونك بالنسبه لهادي دائما عمركم ما تخدموا بهادي ايكول، دائما خدموا بايكول، حيت كيفما قلنا هاد ايكول كتقارن غير شنو سميتو لي زادريس ميموار. دونك هذا هو.